في هذا الفيديو اخوتي نديرو ال réaction على احسن اشهار داز في التلفازه المغربيه، احسن اشهار داز في التلفازه المغربية ديال شركات ميو. يمكن كانت جابت بزاف ديال الرجال والدراري وبينات لهم واحد اليدين بحال هكا، قلت لهم قولوا لي هاد اليدين اللي كتشوفوا بعينيكم فاش خدامين. اللي بقى كيقول نجار، اللي بقى كيقول بناي، هما ديك اليدين كاملين ديال الامهات ديالهم ولا البنات ديالهم اللي كيخدموا عليهم، اللي كيضربوا التماره عليهم. وصراحة اشهار عالمي، ما نطولش عليكم، شوفوا الاشهار غير البنات بلا ما تبكيو. حمزة 22 سنة، حرش رضوان، العمر ديالي 46 سنة. سعد بودرز 18. هادو هما اللي يوريو اليدين ليهم. 38 سنة. يوسف نبيل عندي 14 عام. الاسم رشيد، مهنة سائق سيارة أجرة. حس هو اليد اللي كتشقى. ديالهم على اليدين اللي ما تراجعش. قالوا لي الدراجة مسكين. تصدق مو في التالي ولا اختو. يد باين ليا شوية التكماش في اليد وبادله مجهود. خدمت في الارض بزاف، يد ديال هذا هو ما بين 50 55. بانوا ليا يدين ديال شي راجل كبير دوز شي حرفه بحال نجار، plombier، تيضرب تماره. هادو اليدين ديال امراة وكتعاني من ظروف العمل. هذا اللي شوية جابها قرب ولا شي مرة كدير ال ménage ديور ولا خدمة، تكون كتخدم هذه واحد 10 السوايع في النهار. هاد اليدين بحال كانوا في شي حرب، شي واحد معذب بزاف. كتبان لي اليد ضاربه تماره، كتخدم بعمل باليد يدوي. هنا كانت الصدمة قوية مني شافوا مولات هاد اليد. هذه خشي. هذا لقى اختو. هذا شنو كان قال عليها؟ قال شي نجار يمكن، ياك؟ ما كنجمعش التفصيل ديالي، كنت كنفراشي ما كنجمعوش، كنجي كنلوح الجاكيطه خصها تجمعها هي. سمحي لي بزاف، عمرني جيت انا وياك فاس، ديما انا وياك المشاكل، كنوش في عفار بيدي احسن مني. سمحي لي بزاف، ما كنتش عارف هاد اليدين راه ديالك، خصني ضروري نعاون هاد اليدين هادو، حشومه يبقاو، خص هاد اليدين نتوما يتكرفسوا شوية. هادي بنتي، هادي بنتو. ما صدقش بانها بنتي. هذا اللي قال كتخدم في الارض يمكن. هادي يديك هادي. هذا بنتو مازال صغيرة وشو مسكينه يديها كي دايرين. يا الوليدة. واش بصح؟ هذا هو اللي قال النجار، نسيت، هذا هو اللي قال النجار. راه راه تضرب تماره مسكينه والله. اللي يحسن العوان صراحة، لا يسمح لنا من الوالدين. كنبغيك بزاف، واخا ما عرفتش شنو ندير، راه عمرني جوغ نرد لك داكشي اللي تديري عليه، فاهم؟ والله حتى غنبدا نغسل الماء بزاف. مرتي هذا هو اللي جابها لي، شان كان المراة كتخدم 10 السوايع، قال 10 السوايع كتخدم. صراحة إشهار واعر، صراحة إشهار مخدوم، موضوع كل شيء. Bien sûr هي مولاتهم، bien sûr عارفهم. ما عندوش معلومات. ما عنديش معاهم. كتبقى فيا bien sûr. Oui كينوض يعاوني، لقيت عليه كيبقى نقر عليه، كيقول لي هو كتنقري، هذاك الشيء علاش. الام ديالي مليكة قاسات، حيت فاش مات الاب ديالي ما لقاتش، الاب ديالي مات وانا صغير، ومشات كتخدم كدير اي حاجة باش نعيش انايا ونكبر ونقرا ان شاء الله. الله يسمح لي منه وصافي. لا يسمح لنا من الوالدين. قاسات صراحة على قبلي ملي كنت صغير وهي كتعذب على قبلي بصراحة. يد وحده ما كتصفقش. وبهادشي تسالى الاشهار ديالنا، وانا قلت لكم اخوتي من احسن الاشهارات اللي دازوا في التلفازه المغربية. وشافنا الله، وقولوا لنا في التعليق كي جاكم الاشهار.